سنة 1793 ميلاديا انتشرت الثورة في كل أنحاء فرنسا، فالصراع بين المؤيدين للنظام الملكي والمؤيدين للنظام الجمهوري كان وصل لأقصى مراحله، وكان كل طرف عنده استعداد يضحي بأي حاجة مقابل الانتصار في قضيته. وتفاقم الوضع بشكل مفاجئ بعد ما سمحت الجماعة المؤيدة للملك للأسطول البريطاني بدخول أراضي فرنسا والسيطرة على تلت الأسطول البحري فيها. فكان لازم على الجمهوريين سرعة التصرف، وكان تصرفهم ده السبب في ظهور اسم نابليون بونابرت في سجلات التاريخ لأول مرة. في يوم 15 أغسطس سنة 1769 ميلاديا ولد نابليون بونابرت في مدينة أجاكسيو بجزيرة كورسيكا لواحدة من أغنى وأقوى العائلات هناك. عائلة نابليون كان أصلها إيطالي، فالسلالة بونابرتي اللي كان بينحدر منها والده كان أصلها من مقاطعة توسكانا الإيطالية، واللي كانوا هاجروا منها وأسسوا جذورهم في جزيرة كورسيكا قبل 3 قرون تقريبا من ميلاده. أما عائلة رامولينوس واللي كانت بتنحدر منها والدته فكان أصلها من جمهورية جنوة في شمال غرب الساحل الإيطالي، فعشان كده كان النطق الصحيح لاسمه أول ما اتولد نابليوني بونابرتي. نابليون كان الابن التاني لعائلة بونابرتي، ولكنه كان واضح عليه جدا من صغر سنه قوة شخصيته واختلافه عن بقية اخواته، ويمكن ده كان بسبب تأثير والدته الكبير عليه بشخصيتها الحازمة. فنابليون قال فيما بعد إن هي كانت أكثر الشخصيات تأثيرا عليه في طفولته. السنة اللي اتولد فيها نابليون كانت مهمة جدا في تاريخ جزيرة كورسيكا، فخلال السنة دي انتزعت فرنسا جزيرة كورسيكا من جمهورية جنوة الصغيرة، واللي ما كانتش قادرة تسيطر على التمرد اللي حصل فيها، واللي كان بيقوده المناضل الثوري باسكوال باولي، واللي طالب فيها بانفصال الجزيرة عن جنوة بعد حكم 500 سنة تقريبا. فشافت فرنسا ساعتها الوضع مناسب جدا للتدخل، واستغلت الفرصة فعلا ودخلت الجزيرة. طبعا الوضع ما عجبش باسكوال باولي والوطنيين من الجزيرة، واللي كان من ضمنهم كارلو بونابرتي والد نابليون شخصيا، فحشدوا مع الكورسيكيين جيش وتواجهوا مع الجيش الفرنسي في معركة بونت نوفو قبل 3 أشهر تقريبا من مولد نابليون، ولكنهم انهزموا أمام الفرنسيين، وأعلنت كورسيكا كمقاطعة فرنسية رسميا في السنة اللي بعدها. تم نفي باسكوال باولي وبعض الثوريين لإنجلترا بعد الهزيمة، ولكن كارلو بونابرتي والد نابليون لقى إن فرصة التعاون مع الفرنسيين هتبقى مثمرة جدا ليه ولعائلته، فأعلن موافقته على الاحتلال وغير اسمه من كارلو لتشارلز. في ظل الظروف دي كبر نابليون وكان معجب جدا بمنظر الجنود الفرنسيين اللي في الجزيرة، وتمنى إن هو يكون واحد منهم، وعشان كده في سنة 1779 ميلاديا توجه والده إلى فرساي لإعلان ولائه هو وجماعته لمملكة فرنسا، وفي المقابل تم الاعتراف بلقب عائلته النبيل وإعطاء منحة دراسية ملكية لأولاده الاتنين للدراسة في فرنسا. وفعلا ترك نابليون الجزيرة في السن التاسعة وتوجه للمدرسة العسكرية في بريان، وقضى هناك 5 سنوات بيدرس فيها مع أولاد العائلات النبيلة عشان يبقى ضابط في الجيش الفرنسي. والحقيقة حياته خلال ال5 سنين دول ما كانتش سهلة على الإطلاق، فبالرغم من تفوقه الدراسي إلا إنه كان دائم التعرض للسخرية من أولاد العائلات النبيلة بسبب أصله الأجنبي وعدم إتقانه للغة الفرنسية، فهو كان عنده لكنة غريبة عليهم في نطق الحروف الفرنسية، وكثيرا ما تعرض للتنمر من الأولاد بالمدرسة بسبب اسمه الغير مألوف ليهم، وده أدى إن هو ينعزل عن جميع الأولاد في سنه ويشعر بوحدة شديدة خلال طفولته. وكان بيحاول إن هو يتغلب على الوحدة اللي بيعاني منها دي عن طريق الدراسة والقراءة في الأدب والتاريخ، ودي كانت الفترة اللي اطلع فيها على مؤلفات كثيرة جدا بخصوص الحروب القديمة، ودرس وتأثر بشخصيات كبيرة غيرت مجرى التاريخ بالكامل زي الإسكندر الأكبر ويوليوس قيصر وحنا باعل القرطاجي، وانبهر جدا بشخصيتهم القيادية وفكرهم العسكري وسعيهم الدائم للمجد، النوع من المجد اللي بيكتب للأبد في سجلات التاريخ. في سنة 1785 ميلاديا لما كان عمره 15 سنة التحق نابليون بالمدرسة العسكرية المرموقة في باريس وانضم للنخبة من الضباط في جيش الملك، ولكن بعد فترة قصيرة جات له الأخبار بوفاة والده وبدأ يعاني من قلة الأموال، فاضطر إن هو يكثف من دراسته، وانتهى بالفعل من مقرر 2 في سنة واحدة فقط، وأصبح أخيرا ضابطا في الجيش الفرنسي بطريقة أسرع من كل زملائه.
بدأ نابليون حياته العسكرية بالخدمة كملازم أول في فرقة المدفعية بالجيش الملكي الفرنسي، وخدم في مدن زي فالنسا وأوكسان. ولكن مع الوقت بدأ يتضايق من الحياة الروتينية والنظام الفرنسي، واللي كان بيحصر الوظائف الكبرى في الجيش على أولاد العائلات النبيلة فقط. ففهم نابليون إن هو عمره ما هيقدر يحقق الطموحات اللي ياما حلم بيها وقرأ عنها في الكتب وهو صغير طول ما هو في فرنسا. بالإضافة إلى إنه في الوقت ده كان لسه بيشعر بالحنين لجزيرة كورسيكا، وكان حاسس إن هو بينتمي ليها عن فرنسا، وشاف في نفسه المخلص الجديد للجزيرة بعد باسكوال باولي المناضل الوطني لكورسيكا أيام والده، واللي كان بيعتبره المثل الأعلى ليه. فقضى فترة زمنية بيعاني من التفكير لواحد من أهم قرارات حياته، سواء باستمراره في الجيش الفرنسي أو الرجوع لكورسيكا والوقوف ضد النظام الملكي الفرنسي لتحريرها. في شهر يوليو سنة 1789 ميلاديا، وفي عز الحيرة اللي كان فيها نابليون، اشتعلت الثورة الفرنسية الكبرى بالهجوم الشعبي على سجن الباستيل، اعتراضا على السياسة الملكية في الوقت ده بعدم المساواة وانتشار الجوع والفقر وزيادة الضرائب على أفراد الشعب الفقراء. ورغم الحدث الخطير اللي مرت بيه البلاد، إلا إن نابليون كان أبعد ما يكون عن المشاركة فيه. ففي الوقت ده كان في ثكنة عسكرية قرب مدينة فالنسا، وكان كل اللي شاغل تفكيره هو الرجوع لكورسيكا. ورغم معرفته بالإعلان الوطني لحقوق الإنسان والمساواة اللي أعلنه الثوار الفرنسيين، واللي لغوا على أساسه كل الامتيازات اللي تمتع بها النبلاء، وإن على أساسه أصبح بإمكانه الترشح لأعلى المناصب في الجيش، إلا إن حلمه بالرجوع وتحرير وطنه كان سيطر على كل تفكيره. فرجع فعلا في سبتمبر من نفس السنة لكورسيكا، وشجعه على كده رجوع باسكوال باولي من جديد لتولي زمام السلطة فيها. فالتقى بيه نابليون وعرض على بطل طفولته إن هو يكون دراعه اليمنى زي ما كان والده قبل ما يتحول لجانب الفرنسيين. ولكن باسكوال لم ينسى الخيانة أبدا من جانب والده، ورفض بشكل قاطع عرض نابليون، واتهم عائلته كلها بإن هي عارة على الكورسيكيين، وأمره بمغادرة الجزيرة مع باقي أفراد عائلته. رفض باسكوال لنابليون كان تأثيره كبير جدا عليه، وكان من الصعب عليه إن هو يتخلى عن حلمه الوطني. فانعزل لفترة 3 سنوات تقريبا، بدأ خلالهم يؤمن أكتر بمبادئ الثورة الفرنسية ويقتنع بيها، فرجع فيهم للجيش الفرنسي وبدأ يترقى في المناصب. في سنة 1793 ميلاديا، لما كان عمر نابليون 23 سنة تقريبا، انتشرت الفوضى في كل أنحاء فرنسا. فالسلطة وقتها أصبحت في يد ماكسيميليان روبسبيير وأعوانه من الثوار، واللي لجأوا للعنف والترهيب لمواجهة كل خصومهم وأعداء الثورة. فتم إعلان قيام الجمهورية الفرنسية رسميا وإنهاء النظام الملكي، وعشان يسكتوا الأصوات اللي بتطالب برجوع الملك، قاموا علنا بإعدام الملك لويس السادس عشر في ميدان عام وقطع رأسه. إعدام الملك أثار الفزع في أوروبا كلها، فالكل خاف للأفكار الثورية تنتقل لباقي القارة وتؤثر على نظام الحكم فيها. فبدأت الممالك تتحد، وأعلنت مملكة أسبانيا ومملكة الصقليتان والولايات المتحدة الهولندية الحرب رسميا على فرنسا. وسرعان ما بدأت باقي القارة تنضم ليهم، فانضمت بريطانيا والبرتغال وغيرهم للتحالف ده. وكأن الأمر ناقص يبقى أسوأ من كده، بدأت بعض المدن الفرنسية زي ليون ومارسيليا وبوردو تثور ضد عنف النظام الجديد، وانتشرت الثورة في كل مكان، وأصبحت الجمهورية الفرنسية الحديثة في موقف لا يحسد عليه على الإطلاق. في شهر أغسطس من نفس السنة، تلقت الجمهورية الفرنسية صفعة قوية بانضمام مدينة طولون للثورة ضد النظام الجمهوري. فالمدينة كانت من أهم المدن الاستراتيجية في فرنسا، نظرا لاحتوائها على تلت السفن البحرية للأسطول الفرنسي. وبعد ما انتشرت فيها الأخبار بسيطرة الجمهوريين على مدن زي مارسيليا من جديد وإخماد الثورات فيها، بدأ المؤيدين للنظام الملكي في طولون يشعروا بالقلق ليجي الدور عليهم، فبعتوا رسالة يطلبوا الدعم فيها من الأسطول البريطاني العدو القديم لفرنسا. وفعلا في يوم 29 أغسطس دخل الأسطول البريطاني مدينة طولون تحت قيادة الأدميرال هود، وانضم ليه بعدها الأسطول الأسباني تحت قيادة الأدميرال خوان، وأصبح بداخل ميناء طولون ما يقرب من 13,000 جندي بريطاني وأسباني وغيرهم من الحلفاء، وسيطروا على ما يقرب من نص الأسطول البحري الفرنسي من غير إراقة نقطة دم واحدة. وبكده أصبح الوضع خطير جدا، وكان لازم على الجمهوريين التصرف بسرعة. وفعلا في غضون بضعة أيام وصلت القوات الفرنسية لطولون تحت قيادة الجنرال كورتو،
وانضم ليه ما يقرب من 14 ألف رجل من فرق الجيش المختلفة بعد نجاحهم في إخماد الثورات في مناطق متفرقة في فرنسا. ولكن المشكلة الأكبر اللي واجهت كورتو كانت إصابة قائد المدفعية بتاعته دو مارتان خلال الاشتباك الأخير في مدينة أوليول، وكان محتاج لبديل كفء يعوضه في أسرع وقت. فاقترح أحد الضباط أصحاب الأصل الكورسيكي اسم ضابط شاب عشان يكون البديل بتاعه، مشيدا بيه وبفكره اللي كان سابق سنه، وكان الضابط ده هو نابليون بونابرت بنفسه. خلونا نكمل المرة الجاية ان شاء الله، بس خلوني اقول لكم ان الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان انفذهم، فلو عجبك الفيديو ده يا ريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. اشوفكم المرة الجاية على خير ان شاء الله.